ها قد وقفنا عند بابك سيدي، في كل قلب دعوة وأماني. ها قد وقفنا عند بابك سيدي، في كل قلب دعوة وأماني. انظر إلى هذه الأكف جميعها، مدت تبايع سيد الإيمان. مولاي واقبلنا لديك كقنبار، مولاي واقبلنا لديك كقنبار، فتراب نعلك أشرف التيجان. حاشا ترد صلاة آمالي، وقد صلت عليك ملائك الرحمن.